الوغ دابا الوليدات وجدوا راسكم وغادي ندخلوا سكون ابل l'intégral ولا التكامل. L'intégral ولا التكامل. On commence par la question suivante, c'est quoi l'intégral؟ ما هو التكامل؟ تبع معايا الامور بسيطه جدا. ولاحظتي معايا كنت قلتها ان حساب التكامل لو كالكول دو لانتيغرال خاص ضروري التلميذ يكون عارف لي بريميتيف. ما كنتيش عارف لي بريميتيف، حط الورقه والسيلو ونوض، ما عندك ما دير بهاد التخرميزات. ضروري تكون عارف لي بريميتيف وتكون فاهمهم. داكوغ، تبع معايا علاش. اول حاجه لانتيغرال ولا سكون ابيل التكامل عنده واحد الرمز. الرمز هو هذا. داكوغ، هذا الرمز ديالو بحال اس شويه مجبده وما عندهاش بزاف ديال التقعر هنايا. الوغ هنا كيكون عندي عدد ا وهنا كيكون عندي عدد بي، هادو كيتسماو المحدات ولا لي بورن ديال لانتيغرال. هنا في الوسط ديال لانتيغرال كيعطيوك واحد لا فونكسيون اف دو اكس، وهنا كيكتبوا لك حداها دي دو اكس. اذا شنو هي دي دو اكس؟ تو سامبلومون هذه ما تسوقش لها، كنعنيو بها ان اون ديريف بارابور ا اكس. سيتادير في الحساب ديال الاشتقاق وداك العجب والدواء الاصليه ديما كنركزوا حنا على اكس. داكوغ، ماشي تي ماشي او ماشي دونك اكس. دونك هذه ما تسوقش لها الله يرضيها. شنو هي الخدمه ديالك دابا اللي خاصك تعلم؟ تو سامبلومون يكون عندك انتيغرال اللي خاصك تعلم هو ان خاصك المجهود ديالك ينصب على هاد الداله، هاد لا فونكسيون اللي وسط لانتيغرال، وتجبد ليها لا فونكسيون بريميتيف يعني اف دو اكس، وما تستعملش فيها لا كونستانت سي. يعني غتجبد لا فونكسيون لي فونكسيون بريميتيف سون اوتيليزي داك لو سي. دونك ملي كنكونوا خدام في التكامل في الانتيغرال ما كنستعملوش ديك السي الاخرى. الخدمه ديالك خاصك تجبد اف ماجيسكول ديالها، يعني تجبد لا فونكسيون بريميتيف. ابري غادي تغبر هاد لو سامبول ما تبقاش تستعملو، وهاد دو اكس ما تبقاش تستعملو، غتستعمل هاد العيبات. وهنايا غادي تعمل ا وهنايا غادي تعمل بي. اذا الخدمه ديال الانتيغرال شنو هي؟ il se base sur le calcul des primitifs. خاصك تمشي لهاد لا فونكسيون اف وتجبد ليها لا فونكسيون بريميتيف. كيغيب هذا كتغيب ديال اكس وكيبقاو لي بورن او المحدات كيبقاو حاضرين. ملي كدير هاد الخدمه اش خاصك دير؟ تو سامبلومون بهاد لا فونكسيون اف غادي تحسب الصوره ديال الفوقاني، اعيد واكرر واؤكد الصوره ديال الفوقاني موان الصوره ديال التحتاني. اذا كيخرج لك عدد. هذا هو التكامل ولا هذا هو الانتيغرال. علاش كيصلاح الانتيغرال؟ الانتيغرال بيان سور كيصلاح في حساب المساحات وفي حساب الحجوم وبزاف ديال الاستعمالات ديالو. المهم اللي خاصك دابا دير انت ودير انت هو ان خاصكم تنضموا للانسانيه اللي كتحسب لي زانتيغرال. الانسانيه اللي طلعت شويه في واحد النيفو دانتيليجونس ديالها، حيت ملي كنخدموا لي زانتيغرال اوتوماتيكمون كنستافدوا او نيفو ديال الدماغ ديالنا وكيفهم واحد لا لوجيك. دونك نتمنى ان الفكره تكون واضحه. لانتيغرال ديال واحد لا فونكسيون دي دو اكس، الخدمه ديالنا هو ان هاد اف دو اكس خاصنا نجبدوا ليها لا فونكسيون بريميتيف سون يوتيليزي سي لا كا، ما تستعملش ديك لا كونستونت. وهنا كتعمل لي بورن او بي، وبهاد لا فونكسيون كتحسب الصوره ديال الفوقاني موان الصوره ديال التحتاني. داكوغ. تو دو سويت ان بيتي اكزومبل كي تري تري سامبل. الوغ اكزومبل مثلا، عام سيدي قال لك كالكولي لانتيغرال ولا احسب التكامل. ديما كيرمزوا لي بأحد الحروف ماجيسكول، دونك اي ولا ا ولا بي ديما كيكتبوا ماجيسكول. لانتيغرال اي قال لك نعم سيدي من واحد لجوج، وهنايا عاطيني نعم سيدي مثلا اكس كاري بلس اكس بلس 1 ياك. وهنايا عاملين لي بارونتيز لحقاش هي اف دو اكس، وهنا يدير لك دي دو اكس. Alors, nous allons l'intégral ensemble et on va voir que vraiment c'est très simple. Égal. الخدمه ديال جبد شنو هي؟ خاصني نركز على لا فونكسيون اف ونجبد بريميتيف. هنا عندي بلس وهنا عندي بلس، دونك اش كنديروا القواعد؟ اذا عندك البلس ولا الموان كطريتي كل وحده بوحدها. شنو هي لا بريميتيف ديال اكس او كاري؟ بلا ما نذكرك اكس على بويسونس ان، شنو هي الاصليه ديالها؟ هي اكس على بويسونس ان بلس 1 سور ان بلس 1. مزيان هاد الطريقه ديرها في الوسخ باش تبدا تحفظ القواعد بوحدك. دونك اكس كاري شنو هي البريميتيف ديالها؟ هي نقولوا اكس على بويسونس 3 حقاش هي اس 2 دونك تولي اس 3 على 3. شنو هي البريميتيف ديال اكس؟ هي اكس كاري اس 1 تولي اس 2 على 2. شنو هي البريميتيف ديال واحد؟ اي عدد بريميتيف ديالو هو مضروب في اكس، دونك هي اكس. لقيت لا فونكسيون بريم واحد معايا ما نستعملش سي
ولا ك. دونك هنايا واحد وهنا جوج. وهنايا في هذه المرحله دابا اش غدير؟ تو سامبلومون غتفكر تحسب الصوره ديال الفوقاني، واخا هذه ما كتكتبش غير في الوسخ كتبها باش تبقى عارف اش كاين. بهذه غنحسب الصوره ديال جوج. اذا سيتادير غنكتب هذه وغنعوض اكس بجوج ناقص الصوره ديال التحتاني. داكوغ. الوغ اش كنقصد بهادشي؟ يلاه دابا عاود كتب لي هذه، ولكن في بلاصه اكس استعمل الفوقانيه جوج. دونك عندي اكس اس 3 اذا هي جوج اس 3 على 3 زائد عاوتاني عندي اكس اس 2 هي جوج اس 2 على جوج. عندي زائد اكس عاوتاني يعني زائد زوج ناقص. إذا كتب لي عاوتاني هادي عوض اكس باش بواحد. واحد أس 3 هي واحد على 3 زائد واحد أس 2 هي واحد على جوج زائد اكس يعني زائد واحد. دونك هنا كيسيون ديال اش؟ كيسيون ديال كالكيل. خصك تحسب. تساوي جوج أس 3 هي 8 دونك 8 على 3 زائد جوج أس 2 هي 4 على جوج هي جوج وهاد جوج هي 4. دونك كيسيون ديال الحساب. ناقص دونك ناقص واحد على 3. اتونسيون ناقص يدخل عليهم. وهنا في الكالكيل غنقول لكم ردوا البال مزيان، بزاف ديال الزرف كيخطئوا في الكالكيل، كيشدوا ساكن لي فونكسيون ولا لا فونكسيون بريميتيف، ولكن في الحساب كيخلطوا وكيعولوا بزاف على الكالكيل. ولا نورمالمون ما تستعمل لا كالكيل لا والو، حاول ترزن وخدم بهذه الطريقه هذه. داكوغ. واخا هاد اللعيبات راه ما كيتكتبوش، ولكن هو كديرهم في الوسط باش تعمل. دونك موان 1 sur 3 موان 1 sur 2 موان 1. علاش؟ لحقاش هاد الموان دخل عليهم كاملين. الوغ 8 على 3 ناقص 1 على 3 هي 7 على 3. ها هي 7 على 3. 4 ناقص 1 هي 3. 3 ناقص 1 على جوج هي 6 على جوج ناقص 1 على جوج هي 5 على جوج. 4 ناقص 1 هي 3 و3 ناقص 1 على جوج بحال عندي 6 على جوج ناقص 1 على جوج يعني هي 5 على جوج. 7 على 3 زائد 5 على جوج هذه مسائل ديال الاعدادي. المقام واحد هو 6. 7 نضرب جوج هي 14 و5 في 3 هي 15. 14 و15 هي 29. دونك 29 على 6. احنا حسبنا الانتيغرال اي بكل بساطه. دونك هذه هي الفكره الاساسيه ديال التكامل او ديال الانتيغرال. نتمنى انها تكون واضحه. دونك غنكتب هنايا اي اللي حسبت راه هي 29 على 6. مزيان. ودابا غادي نمشيو ليكزارسيس 2 في لا سيري ديالنا اللي فيه اول تكامل غادي نخدمو في واحد ليكزارسيس. بيان سور هادشي اللي قلت الي فريمون تري تري امبورطون. il suffit de refaire هادشي اللي ورقه ستيلو غتفيكسات ليك. واخا نمشيو نعمل دابا ليكزارسيس 2 ديال لا سيري ديالنا. ليكزارسيس 2 ديال لا سيري اش عندنا نعم اسيدي؟ احنا غنشوفو دابا اش عندنا. قال لك اسيدي ديتيرميني لي ريال ا و بي و سي تيل كو. قبيله حسبنا ا و بي في لا بارتي 6 جبدنا ا و بي. دابا بيان سور طلع لنا الايقاع شي شويه غنحسبوا ا و بي و سي يعني بغيناهم ثلاثه ديال لي زانكوني. بحيث دونك دابا كيسكو اون شيرش هنايا اون شيرش ا اون شيرش بي et on cherche C tel que بحيث نعم اسيدي اش قالوا لنا 4 اكس اس 2 ناقص 5 اكس 4 اكس اس 2 ناقص 5 اكس زائد 1 الكل على اكس زائد 1 يساوي نعم اسيدي قال لك ا اكس زائد بي زائد سي على اكس بلس 1. دونك بيان سور هنايا ما نعاودش نذكرك بكل بساطه الا خديتي هذه وبغيتي تجبد البريميتيف ولا بغيتي تخرج هذا الانتيغرال ما يمكنش. علاش ما يمكنش؟ لحقاش تحت عندك الدرجه الاولى وفوق عندك الدرجه الثانيه. ما عمر الدرجه الثانيه ما تكون هي الديريفي ديال الدرجه الاولى ابدا. دونك الشكل باش مكتوبه هاد الداله ما غيسمحش لك انك تعرف البريميتيف صوف الا شديتي بابا هاد الشكل وبدلتي الكتابه ديالو. دونك هما اقترحوا عليك هاد التبديل ديال الكتابه ديالو. دونك شنو هي الميثود اللي درنا قبيله؟ الميثود درنا قبيله في لابارتي الاخرى لا فيديو الاولى هو غنطلقوا من هذه. دونك اش غادي ندير دابا انايا؟ غنقول بسم الله غنشد ا اكس زائد بي زائد سي على اكس بلس 1 وغنحاول نوحد ليها المقام باش تولي مكتوبه بنفس الشكل ديال هذه. عاد نقدر نستنتج شنو هي ا و بي و سي. الوغ المقام واحد كما لا يخفى عليكم هو اكس بلس 1. ها هي اكس بلس 1.
هاد ا اكس زائد بي كي غياخذها كامل يعملها بين قوسين ويضربها في اكس بلس 1، كي غياخذ ا اكس يضرب في اكس بلس 1 وغياخذ بي يضرب في اكس بلس 1. انا جو بريفير ناخذها كامله ولا ككامل الصلاحيه في لا ميثود اخرى. دونك ا اكس زائد بي مقسومه على واحد غتولي مقسومه على اكس بلس 1، اذا حتى هي خصها تضرب في اكس بلس 1 بلس سي ما غنبدل فيها والو لحقاش ديجا سي عندها هذا المقام. دونك فلا دراكم دابا نتوما شنو نخدم اش غادي ندير؟ نشر ونشر وبسط développer plus puis simplifier. Alors ax في x هي a x carré، ax في واحد هي ax، b في x هي bx، و b في واحد هو b، دونك كنا غير النشر، زائد في الاخر كاينه زائد c. بيان سور هادشي كلشي مقسوم على x بلس 1. واش كملت الخدمه؟ نون باقي. لاحظوا معايا قبيله الملاحظه اللي قلت لكم، حاولوا هذا البسط اللي خرج لكم هنا تقادوا داكشي مضروب في اكس وكاري بوحدو، وداكشي مضروب في اكس بوحدو، وداكشي مضروب حتى في شي حاجه بوحدو. سيتادير نورمالمون هنايا فين ولينا فاش مضروبه اكس كاري كاينه غير ا، دونك هنا غادي نحتفظ ب ا في اكس كاري. شكون اللي مضروب في اكس؟ كاينه ا وكاينه بي، دونك ا اكس زائد بي اكس من الاحسن من الافضل نعمل باكس، دونك ا زائد بي بجوجهم مضروبين في اكس. وبيان سور الا كانت هنا موان ولا شي حاجه خاص تعاود على الاشارات. وشكون اللي بقى بوحدو؟ اللي بقات بوحدها هي بي بلس سي. بي بلس سي هادشي كلشي على اكس بلس 1 فقط. الوغ دابا هما بغاو هادشي، يعني هادشي يساوي هادشي. الا لاحظتي معايا المقام هو المقام، اذا خاص يكون البسط هو البسط. بمعنى اخر هنايا بغاو هادشي يساوي اش؟ بغاو هادشي يساوي عندنا سيدي 4 اكس كاري موان 5 اكس بلس 1 سور اكس بلس 1. دونك الا كان هادشي غيساوي هادشي اش غادي ندير دابا؟ غندير المقارنه ديال المعاملات الكويفيسيون. الوغ شنو هو المعامل ديال الدرجه الثانيه او شنو الكويفيسيون ديال دوزيام دوغري؟ هو ا، وهنايا هو 4. اذا هنايا اش كيعني هذا؟ تو سامبلومون على ان ا ايكال 4، يعني هذه خاصها تساوي هذه. شنو معامل الدرجه الاولى هنا؟ ناقص 5. شنو معامل الدرجه الاولى هنا؟ ا زائد بي، اذا ا زائد بي تساوي ناقص 5. شنو معامل الدرجه الصفر؟ يعني العدد اللي بقى بوحدو، بي زائد سي. شنو معامل الدرجه صفر هنايا؟ 1. اذا 3 ديال المعلومات غتقدر تسمح لي نجبد شنو هي ا وشنو هي بي وشنو هي سي. و ا راه خارجه بوحدها، هي خارجه كتضحك، ها هي ا هي 4. الا شد ا اللي هي 4 وعوضها في السطر الثاني غتعرف شنو هي بي. دونك هادشي كيعني مباشره على ان بي كتساوي اش ناقص 5. دي هاد ا اللي هي غتولي ناقص ا، و ديجا هي 4، دونك بحال عندك ناقص 5 ناقص 4، اذا شنو هي بي؟ هي ناقص 9. عرفتي بي هي ناقص 9، يلاه ا راها مع سيدي هنايا السطر الاخر غتعرف شنو هي سي. سمحوا لي هنا غادي ندير بي ايكال موان 9. هاد بي ايكال موان 9 غادي نشدها وغنخدم بها في الاخر. دونك السطر الاخر اش كيعطيني هنا؟ كيعطيني ان سي تساوي ماذا؟ 1 ناقص هاد بي، و بي هي ناقص 9، اذا 1 ناقص 9، اذا 1 زائد 9، اذا هي 10. اذا سي اللي كنقلب عليها هي اش؟ هي 10. الوغ هاني لقيت ا و بي و سي بنفس لا ميثود ديال قبيله الاولى اللي درنا في ليكزارسيس الاول. ها بي ها سي، مرحبا. دونك دابا اش كيعني هذا؟ تو سامبلومون دابا غادي نقول دونك 4 اكس كاري ناقص 5 اكس زائد 1 على اكس زائد 1. غنرجع لا فورم اللي عطاوني، غنعوض ا بالقيمه ديالها و بي بالقيمه ديالها و سي بالقيمه ديالها. شنو هي ا؟ هي 4، دونك ا اكس يعني 4 اكس زائد بي، بي هي ناقص 9، اذا ناقص 9 زائد سي على اكس زائد 1، اذا زائد سي هي 10 وزائد 10 على اكس زائد 1. الوغ ها كيفاش لقينا ا و بي و سي. دونك نتمنى ان هاد لا ميثود تكون وضحت وضوح الشمس في نهار جميل. دونك هيا ا و بي و سي.
D'accord, ça c'est la première question de l'exercice. نشوفوا دابا la deuxième question ديال l'exercice ديالك نعم سيدي déduire la valeur de l'intégrale suivant. تستنتج قيمة التكامل الآتي. اش من تكامل كيدويو على هاد الناس؟ بسم الله. Deuxième question. التكامل او الانتيغرال اللي عطاونا نعم سيدي سماو اي، حتى حنا غنسميو اي تساوي انتيغرال منين تالين من جوج جو كخوا حتى لزيرو. من جوج حتى لزيرو ديال اش؟ ديال 4 x carré moins 5x plus 1 sur x plus 1 وهنا عاطينا دي دو x. التلميذ المريقل والتلميذه المريقله غادي يعرف ان خاصو يعوض هاد 4 اكس و6 ناقص 5 اكس زائد 1 على اكس زائد 1 باش يعوضها بهادي، لحقاش الا خليتيها بحال هكا والله لا لقيتي هاد الانتيغرال. الا بدلتيها بحال هكا تقدر تلقى القواعد اللي غتجاوبك، اما هنا ما غتلقى حتى شي قاعده تجاوبك على هادي. لاحظ معايا اش غندير، غنخلي الانتيغرال من جوج زيرو دونك سي 2 زيرو، غنبدل هادي كامله بهاد الشيء، يعني هنا 4 اكس ناقص 9 زائد 10 على اكس زائد 1، وما ننساش لي بارونتيز لحقاش هادشي كلشي دي دو اكس. مزيانه القضيه تنتبهوا لها ديال لي بارونتيز، لحقاش مكتوبه بسط على مقام دونك بين هادشي نضرب دي دو اكس، اما هنا وليتي في المول بليس من الاحسن تستعمل لي بارونتيز باش الناس تفهمك انك فاهم شويه الرياضيات. دابا الله يرضي عليكم انا ركزتي معايا على هنا اش قلنا في الانتيغرال. الانتيغرال قلنا كنركزوا على هاد لا فونكسيون، كنجبدوا لا فونكسيون بريميتيف بلا ما نستعملوا السي. دونك ما نركزش انا على هاد الشيء، دابا نركز على هاد الشيء. هاد لو موا وهاد لو بلوس اللي هنايا يخليوني نقول على ان كل وحده غنجبد لها البريميتيف ديالها. داكوغ الوغ على بركه الله. شنو هي البريميتيف ديال 4 فوا اكس؟ البريميتيف ديال 4 فوا اكس، 4 ما غندويش معاها نخليها. بريميتيف ديال اكس هي اكس كاري سور 2، ها هي اكس كاري سور 2. شنو هي البريميتيف ديال العدد بوحدو؟ ا هي ا اكس، دونك البريميتيف ديال موان 9 هي موان 9 اكس. وهنايا كيفاش غادي نتعاملوا مع ديك 10 على اكس زائد 1؟ ملي كيكون عندك واحد العدد في البسط ولتحت عندك واحد اللعيبه فيها اكس، الا داك العدد ما كانش غينفعك خرجوا صافروا لحقاش غير مضروبو، دونك خرجوا برا. سي طالي بغيتك تشوف هذه وكانه عندك اش، وكانه عندك 10 فاش في 1 على اكس زائد 1. سي تري امبورطون هاد لا فيزيون تولي عندنا. دونك 10 خرجتها وبقى 1 على اكس زائد 1. عندي بسط على مقام، اذا كان عندك بسط على مقام اول حاجه غتفكر فيها، اذا كان عندي بسط على مقام على الله يكون البسط هو الشقاق ديال المقام. اذا كان البسط هو الشقاق ديال المقام اذا لا بريميتيف هي الان ديال القيمه المطلقه ديال المقام. دونك هذه هنا في لي ريغل، ها هي القاعده. دونك عندي 1 على اكس زائد 1، داك واحد الفوقاني هذا راه هو الديريفي ديال هذا، دونك 1 راه هو الشقاق ديال اكس زائد 1. دونك بحال عندك الفوق اكس زائد 1 بريم على اكس زائد 1، دونك شنو البريم ديالها؟ هي الالان ديال القيمه المطلقه ديال المقام. ولكن ما نسيتش نضربها في 10. C'est-à-dire هنايا tout simplement qu'est-ce que je vais faire? Je vais laisser 10 tranquille. وهنا غنكون عارف على ان عندي الان ديالاش ديال اكس زائد 1. لقينا البريميتيف ما فيها باس هنا ندير واحد الاختزال، 4 على 2 هي 2. دونك سمحوا لي هنا غندير هاد لي كروشي هنايا وهنايا بيان سور 2 0. لقينا البريميتيف غندير هادشي. هنا غنقوم بواحد الاختزال، الا حيدت هاد 2 من هنا 4 هي 2 مشات مع 2، بقات عندي تو سامبلومون اش 2 اكس كاري موان 9 اكس بلس 10 ln ديال اكس بلس 1. علاش ما درتش القيمه المطلقه؟ لحقاش اكس بلس 1 سواء كان اكس هو 0 ولا 2 ما عمرها ما غتكون سالبه، ديما هذه موجبه. دونك من الاحسن نستعمل غير لي بارونتيز. دونك الا تاكدتي ان داكشي وسط القيمه المطلقه راه موجب بلا ما نستعمل القيمه المطلقه. الوغ بيان سور هنايا 2 0. اش بقى ليا دابا؟ كيسيون دو كالكول. كيف ما قلت لك دابا هاد اللعيبه اللي خرجت لك هنا بها حسب الصوره ديال الفوقاني وبها ناقص غدير الصوره ديال التحتاني. Tout simplement, tu vas reprendre la formule, mais tu vas remplacer x par 0. 2 fois 0, c'est 0. Moins 9 fois 0, c'est 0. Plus 10, fèche. ln ديالاش 0 plus 1, c'est 1.
ومعروف على ان الان ديال واحد سي زيرو، معروفه عند كل شيء. دابا اذا هادشي كامل الصداع الاول كله عطاني زيرو، نشوف دابا نعوض بجوج، جوج اس 2 4، 4 بجوج 8، ها هي نعم ستي، ناقص 9 بجوج، ناقص 9 بجوج هي ناقص 18، ها هي زائد 10 الان جوج زائد واحد هي 3، دونك الان دو 3. هادشي زيرو الله يعاون، عندي ما ندير به مشى. 8 ناقص 18 هي ناقص 10 مع هاد الموان هي زائد 10. 10 الان 3 ما عندك ما تبدل فيها، ولكن نضربها في هاد الموان اللي كيتسناها برا، دونك موان 10 الان 3. دونك حنا خرجنا لانتيغرال اي avec transformation ديال هاد ليكريتور avec cette écriture، بان لنا قواعد طبقنا حسبنا. ممكن يقدر يقول شي واحد دابا يشد اي ويعمل 10 عامل واحد ناقص الالان دو 3. ها النتيجه الاخرى. نتمنى ان هذا ليكزيرسيس يكون واضح وضوح الشمس في نهار جميل. Et bienvenue maintenant au monde des intégrales. Maintenant, l'exercice suivant, on va traiter que des intégrales. ونبقاو غاديين وكنطلعوا في الايقاع وفي الرسم. نتمنى يا سيدي ربي ان يكون هذا الشيء واضح. الله يوفق والله يسهل. على بروشين ان شاء الله.